بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هداني إلى الحق المبين ودلني إلى كتاب رب العالمين الثقل الأكبر الذي وصى به النبي الأمين وأعطاني البصيرة في ديني باتباع سنة سيد المرسلين، فله الحمد وحده لا شريك له، ولا ند ولا ولد ولا صاحبة، وهو القاهر فوق عباده. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الأسود الثوار الميامين، وعلى من تبعهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أنا أخوكم استعنت بالله وبحثت في مذهب النفس المطمئنة، مذهب أهل السنة والجماعة، وأنا في أوساط الحوزات والمراجع الشيعية، وأنا من بيت شيعي أقر واعل بفضل الله علي وعلى المؤمنين ترك التشيع المقيت الذي لم يعلمني إلا اللطم والبكاء والبعد عن القرآن وسب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وكرههم وشتم أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم وشتم عائشة أم المؤمنين وباقي أزواج النبي الكريم الذي ذكرهن الله عز وجل في كتابه إذ قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. وأبرأ إلى الله من أفعال الشيعة، وأستغفر الله مما مضى من جهلي وضلالي القديم. وهذه نصيحة إلى أخوتي وأحبابي النجفيين وجميع أهلي في الجنوب، سواء كان من النجف أو من كربلاء أو الحلة أو الديوانية، وأهلي في الناصرية أو في بغداد، فإني والله على تواصل مع إخوة لي في الله، شباب طيبين تركوا هذا المذهب الباطل ولزموا السنة وعملوا بها، وخصوصا في الناصرية وبغداد. وأقول لهم: ارجعوا إلى الله، ارجعوا إلى الله وكتابه الكريم، ولو كنتم قليل فأنتم الجماعة. قال واحد من السلف رحمهم الله: أنتم الجماعة. قال واحد من السلف رحمه الله: أنت الجماعة ولو كنت وحدك، أنت الجماعة. انظروا نظرية بسيطة فقط، اطلع على فيديو معمم واسمع كلامه الذي يتحدث به بغير فقه ولا بصيرة ولا قرآن ولا دليل، وبنفس الوقت اطلع على فيديو إلى أحد علماء أهل السنة الراسخين في العلم، وسترى العجب من الفقه والشريعة وعلم المنطق والاستدلال بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أتحداك إذا وافقت بينهما، أتحداك إذا وافقت بينهما، وهذا واضح وصريح. فالمعمم إذا جلس أحدهم على المنبر لا يتكلم إلا بالخرافات والكذب والخداع والافتراء على أهل البيت عليهم السلام، ويفسر القرآن حسب هواه، ويأتي بالأحاديث المكذوبة على أهل البيت عليهم السلام والروايات التافهة التي تجعل الشاب الشيعي دائما بعيد عن القرآن وعن الحديث الصحيح والسنة الشريفة. فقد قال أمير المؤمنين عليه السلام: هلك في اثنان، محب غال ومبغض قال. وتجدهم ينسبون إلى علي عليه السلام صفات لله عز وجل، أعوذ بالله، ويغالون ويفترون في حب أهل البيت عليهم السلام ما لا يرضونه أهل البيت عليهم السلام لأنفسهم، ويفترون عليهم الكذب. وكذلك عكس هذا المعمم السفيه. ابحث عن عالم من علماء أهل السنة أمثال الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله ونفعنا الله بعلمه، وسترى الفقه والحديث والشريعة الصحيحة ما ستنبهر منه، والله شاهد على كلامي. وغير هذا كثير من العلماء الربانيين أمثال الشيخ صالح الفوزان، والله أعلم
اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم ثبتني على الحق ما حييتني وجميع المؤمنين. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى أهل بيته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى أهل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أخوكم أحمد النجفي أبو فاطمة، تحياتي لكم أجمعين.